واش الخوت، السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد و plan جديد. الفيديو ديال اليوم جبنا لكم داسيا لوغان موديل 2021. تعالوا معنا نشوفوها، نضربوا عليها دويره من برا. هي الاولى، شوفوها كي دايره. ها انتم كما كتشوفوا معنا، فيها غير شي رويتيشات صغار ديال الصباغه. الطوموبيل باقا نقيه، jamais accident، joints aluminium. شوف داسيا ما محتاجش نبقى نهضر عليها بزاف. المهم ما هي هادره على راسها، طوموبيل ديال الشعب، consommation الله يعمرها دار، راه غير كتشم المازوط الفوق. المهم انتم كما كتشوفوا معنا، تعالوا نضربوا دوره لداخل. هنايا عندنا l'écran وكتجينا بال clima. ها هي كما كتشوفوا معنا ال clima، راه كما كتشوفوا معنا من هنا من الداخل. تعالوا شوفوا معنا عاوتاني الصالون ديال. المهم الطوموبيل متيسعه وديال شي واحد باغي يكسب، باغي يهز بها وليداتو ولا باغي يمشي بها للخدمه. الطوموبيل ما فيها حتى شي مشكل. تعالوا معنا نشوفوا عاوتاني، نتيريو ال capot ونشوفوا شنو فيها. المهم الخوت، انا نتيري لكم ال capot. شوف كلشي باقي فيها نقي، الطوموبيل باقي نقيه، l'anti-gêne ديال الدار، الموتور باقي في بلاصتو، jamais دخلات عند الميكانيك. هانتوما كما كتشوفوا معايا، jamais دخلات عند الميكانيك. شوفوا معايا الموتور، شوفوا النقا. انا نديماري لكم الطوموبيل باش تسمعوا النغمة ديال الموتور. المهم هانتوما كما كتشوفوا معايا الموتور كي داير، الطوموبيل راه نقية، ما عمرها ما دخلات عند الميكانيك الطوموبيل. ونشوفوا شحال ضاربه، تعالوا معايا نشوفوا شحال ضاربه الطوموبيل. تعالوا نشوفوا شحال ضاربه. اجي اجي قرب معايا. الطوموبيل شحال ضاربه؟ ضاربه 232 الف. طلع معايا يا حمزة نسيو ليهم الطوموبيل. المهم الخوت كما قلت لكم، ها انتم راه كتجينا ب l'écran، كتجينا بال clima، clima راه خدامه، كتجينا ب régulateur vitesse. تعالوا دابا نجربوا ال boîte vitesse ديال الطوموبيل. شوفوا معايا الطوموبيل، اللهم بارك، راه نقية الخوت وما فيها حتى شي مشكل. واللي مهتم غنخلي لكم النمرة وتواصلوا مع مولاها. وكما كنقول لكم، انا راه كنوريكم الطوموبيل كما هي، كما وراها لي مولاها، كما كنوريها لكم الخوت. السلام عليكم. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، وهذه هي الطوموبيل ديال اليوم. واللي مهتم غادي نخلي لكم النمرة، ومن هنا الفيديو الماجي غادي نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه.